غادي ندخلوا في الموضوع كيف ما العاده بدون مقدمه مباشره. بالتفصيل غادي نشرح لكم وغادي نكشف لكم بعض الاسرار ديال البنات. غادي نعطيكم معلومات وغادي نخبركم بزاف ديال الامور. كيف ما كنعرفوا بان الاعجاب فيه مرحلتين، فيه الشكل، والمرحله الثانيه اللي كندخلوا عليها هو الشخصيه. اليوم غادي نتكلموا على الشكل اللي كيدخل معاه بعض الطباع. كيفاش تكون طياح صياد ماهر. اول حاجه غادي نبدا بها وغادي نخبركم بها هي واحد الامور كتجذب البنات وكتعجب البنات وكتغير الموازين. المراه كيجذبها الرجل طويل وقامه، اللحيه ملتحي، يكون معتدل الجمال، بمعنى حنا كنقولوا كيكون مسرار، الضحكه، الابتسامه، النظرات الجذابه والعيون، الرزانه والثقل. نذكروهم علاش حيت هي مكملات هاد الاشياء هادي. الرجل ذو الهبه الوقار، الرجل الفكاهي يعني اللي كيكون كنقولوا حنايا ضحوكي، يعني عنده واحد الطاقه ايجابيه. المراه كتنفر من الرجل السلبي المتذمر اللي كيشكي على طول. ثقه في النفس، يعني كما يقال واثق الخطى يمشي ملك. يكون كيحترم وكيقدر جميع النساء. ما نساوش الاناقه والنظافه الشخصيه، ماشي عينو خفيفه. دابا حنا كنهضروا غير على عن بعد ويشوف هنا كنقولوا حنا خفيف وعينيه زايغه. نقولوش حنا هذا الانسان يعني موجود 100% اللي غادي يعني يمتنع على النظر للنساء، مستحيل بالنسبه لي انايا. كيكون واحد النظرات ولكن المهم كنقولوا حنا ما يعيقش. وركزوا لي على هذه الاخيره مزيان حيت هي عندها الاهميه اكثر من الاشياء اللي ذكرناها. لماذا؟ لان الطول، القامه واللحيه وما الى ذلك يعني هي صفات اللي ما كتوفرش في جميع الرجال. كنقولوا حنا شيء يغطي على شيء. خدينا واحد النبذه، واحد فكره اوليه على الامور اللي كتثير البنات وكتجذب البنات في الرجال. غادي ندخلوا للخطوات، يعني خطوات الجذب. واخا النظره خاصها تكون مميزه، لان الانسانه المقصوده تلاحظ بان النظره اللي كتنظر لها هي مميزه ومختلفه على النظرات ديالك بصفه عامه. واخا الخطوه الرئيسيه ننتقلوا ليها اللي هي كنقولوا حنا بالمغربيه الدخله. كيفاش تبدا الحديث مع هذه الفتاه؟ تجنب الدخلات التقليديه، كن مميز، لان المفترض انه كانوا قبل منك 3 ولا 4 ديال الرجال اللي تقدموا ليها وعاكسوها ورفضاتهم، وفي غالب الاحيان غادي تكون عندهم نفس الدخلات ولا متقاربه. نخبركم بواحد المنهجيه اللي هي صائبه وفعاله. السلام والتحيه طول فيهم، يعني زيد نغزه كيف ما تنقولوا. لان البنت كيعجبها الرجل اللي كيكون مصواب كيف ما تنقولوا، كيحترم المراه. نتايا غادي تقرب منها وغادي تحدثها بواحد الاداب وواحد الصواب، هي غادي تكالما كيف ما كنقولوا حنا، غادي تهدئ وغادي تقابلوا يعني بواحد ردة الفعل اللي هي مختلفه وايجابيه وفيها واحد التجاوب من عندها. ما تكونش كتبلوكا في الكلام وتفادى التوتر. حنا هذيك التحيه غادي نطولوا فيها، يعني انت ديك الانسانه كتلعب ليه على النفسيه ديالها، على الافكار ديالها وعلى الذهن ديالها. والنصيحه المهمه هو انه في المضمون ديال الكلام تكون واحد الجديه. انا بغيت نوضح لكم احبابي بطريقه مبسطه انه التحيه تكون تطول فيها بالادب كيف ما قلت الصواب وما الى ذلك والكلام الحلو.
أما المضمون يعني العرض يكون قصير مختصر وبأسلوب اللي هو جدي تفاديا باش أنها ما تكونش عندها ديك الفكرة ديال أنك متحايل وأنه ما كايناش واحد الجدية وما إلى ذلك. هذا ما كان، ورجعوا لتتمة الفيديو. كون جدي في الكلام ديالك وذكر غير الامور اللي هي مهمه واللي بغيتي توصل ليها، باش نعرف بانها كاين واحد القبول، يعني وكاين واحد القبول من جهتك قبل ما نتجرأ ونتقدم ليها. اول حاجه كيكونوا نظرات متتابعه، الى جانب الابتسامه خفيفه من عندها، هنا هذه هي الاشاره اللي كتبين إن اوكي نتمنى تكون معلومات جديده. نصيحه قبل ما ننهي الفيديو، ان الرجل من يتعرف على واحد الانسانه الى لاحظ في فتره التعارف بان الهدف ديالو وداك الامور اللي تيقلب عليها ما كايناش مع داك السيده، ينسحب. التلاعب في العلاقه لا يجدي. كون اكيد بان 80% من البنات في هذا العصر هذا مجردين من الغباء. ما تحطش نفسك في مواقف حرجه وين قالب السحر على الساحر، لان الكثير من الرجال ماشي كينسحب بحال ايتها الناس، كيكمل في العلاقه بغرض الاستغلال. الفتاة كتكون تدعي الغباء وكتمشي معاك في نفس المسار. إنسانة غير مناسبة ليا نتفاداها، كيف ما دخلت كيف العلاقة كيف ما غنخرج منها، لا غير. هذا ما كان، ونهاركم مبروك، ونتلاقاو فيديو جديد. ولا عجبكم المحتوى ما تنساونيش بلايك واشتراك المشاهدين الجدد. خليتكم على خير.